السلام عليكم. فاش كيسولكم شي حد تيقول لكم منين نتوما، واش كتجاوبوه المغرب ولا لو ماروك؟ ما فهمتوا والو ياك؟ تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر وغتفهموا الفرق ما بين المغرب ولو ماروك. فرق كبير. المغرب الأول إفريقيا والخامس عشر عالميا. المغرب المغرب الاول الأول إفريقيا افريقيا والخامس عشر عالميا. فاش؟ والخامس عشر عالميا من حيث مجال صناعة الطيران. الصناعة التي تميزت فيها المملكة المغربية إلى أن تهافت عليها الغرب بكبرى شركات. الأولى أفريقيا الاولى افريقيا عاوتاني فاش؟ والأفضل عربيا. الافضل عربيا. هنا من أرض المغرب تخرج أحدث السيارات لتباع في أوروبا والشرق الأوسط، وتدر للبلاد أكثر من 10 مليار دولار سنويا. المركبات الكهربائية صممتها شركة بأياد مغربية في مصنع القنيطرة، وتصل سرعتها حتى 75 كيلومترا في الساعة، وتحتاج 3 ساعات فقط لشحنها بالكامل. يملك المغرب نحو 70% من احتياطيات الفوسفات العالمية، أما إنتاجه السنوي فيناهز 37 مليون طن. 37 مليون طن الإنتاج السنوي للفوسفات. من المغرب ينطلق البراق. قطار فائق السرعة في إفريقيا، وهو مشروع استغرق العمل به 7 سنوات. سيربط هذا القطار إذن السريع جدا، قطار البراق، بين مدينتي طنجة والدار البيضاء على الخط الساحلي شمال المغرب، مرورا بالعاصمة الرباط. برج محمد السادس. أطول برج في إفريقيا 250 متر تقريبا. الممول ديال هذا البرج هذا هو البنك المغربي للتجارة الخارجية، مولاه عثمان بن جلون. المسرح الكبير أكبر مسرح في إفريقيا. شوف باش نكونوا واضحين، باش ما تفهمونيش غلط. فاش كنكونوا نهضروا على بحال هاد الانجازات، صناعة الطائرات، صناعة السيارات، اكبر برج في افريقيا، بزاف ديال الحوايج اللي كنفتخروا بها، وكيعجبنا الحال فاش كيتناقش معنا شي حد براني تيقولك شفت هاد الحاجة عجبتني عندكم، غاديين في تطور الاحسن في هاد الحاجة. كنحسوا براسنا مغاربه ديال بصح، وكيعجبنا الحال وكنفتخروا في ديك اللحظه باننا مغاربه. ولكن هادشي واش كيستافد منه كلشي؟ هاد صناعه السيارات كيستافد منها المواطن البسيط؟ هاد صناعه الطائرات وصناعه الشرائح الالكترونيه وصناعه بزاف ديال الحوايج، واش كيستافد منها المواطن البسيط؟ هاد العدد ديال الطوناج اللي ذكرنا ديال الفوسفات واش كيستافد منه المواطن البسيط؟ ما أتساءل باستغراب مع المغاربة، أين هي هذه الثروة؟ هي اللي كتبت نقول الله يفكرك في الشهاده. وليستفاد منها جميع المغاربة، أم أنها همت بعض الفئات فقط؟ إذا كان عدد من ولكن الاشكال المطروح تقول لك اين هي هذه الثروه؟ اين هي هذه الثروه؟ ولكن هو حياد المسؤوليه على كتافه. نهار قال لنا يلا صوتوا على شي واحد تحملوا مسؤوليتكم، بدلنا الدستور، درنا انتخابات، صوتوا على اللي عجبكم، تحملوا مسؤوليتكم بكل بساطة. ركزوا في هذا المقطع هذا، في هذا الخطاب، دقيقة
دقيقة وغتفهموا مزيان، غتفهموا الواقع شنو فيه. المواطنين لا يهتمون كثيرا بالانتخابات ولا يشاركون فيها، فلأن بعض المنتخبين لا يقومون بواجبهم على الوجه بعض المنتخبين ما كيديروش خدمتهم بهذا المعنى. المطلوب، بل إن من بينهم من لا يعرف حتى منتخبه. كاين بعض المسؤولين اللي ما عارفينش حتى الناس اللي صوتوا عليهم. وهنا يجب التجديد على أن المنتخب كالطبيب والمحامي والمعلم والموظف وغيرهم يجب أن يشتغل كل يوم، بل عليه أن يعمل أكثر منهم، لأنه مسؤول على مصالح الناس ولا يعمل لحسابه الخاص. غير أن هناك بعض المنتخبين يظنون أن دورهم يقتصر على الترشح فقط وليس من أجل العمل، وعندما يفوزون في الانتخابات يختفون ل5 أو 6 سنوات ولا يظهرون إلا مع الانتخابات الموالية. لذا فإن التصويت لا ينبغي أن يكون لفائدة المرشح الذي يكثر من الكلام ويرفع صوته أكثر من الآخرين بشعارات فارغة، أو لمن يقدم بعض الدراهم خلال الفترات الانتخابية ويبيع الوعود الكاذبة للمواطنين. بيع الوعود الكاذبة والتفرق ديال الفلوس هما اللي خرجوا علينا. فهذه الممارسات وغيرها ليست فقط أفعالا يعاقب عليها القانون، وإنما هي أيضا تعبير صارخ عن عدم احترام الناخبين. حنا السكان ديال المنطقة ديال دابا سالينا من لو ماروك، المشاريع الكبرى. انا في نظري ان المشاريع الكبرى في المملكة او لا لو ماروك اللي مسؤول عليه هو هاد السيد هذا. وراكم نتوما تشوفوا وراكم نتوما شفتوه كيفاش داير، كينافس افريقيا، كينافس عالميا. غادي ندوزو للمغرب اللي مسؤول عليه شكون؟ هو الناس اللي كنصوتوا عليهم احنا غادي ندوزو ليهم. غنبداو بالازيلال. فقط أفعالا اقليم ازيلال تبعوا للجامعة ديال تامدا ديال امرسيد، علما ان هذه الجامعة بعيدة على ازيلال ب 8 كيلومتر. خاصك تهبط من هنا حتى لازيلال باش تمشي عاوتاني للجامعة اللي تابعين لها حنا 8 كيلومتر. عوض ما نكونوا تابعين لازيلال ولا كذا خاصنا نمشيو حتى لازيلال عاود نتنقلوا. هذا ما باغي والو، هذا باغي يمشي على الجامعة ديال تامدا. طيب هنا الا مرت شي واحد خاصك تجيبو على البهيمه حتى للقودرون حتى الطريق باش تديه في شي. الا بغى يهزو لك شي واحد اما لومبيلونس ولا كذا راه ما كاين لومبيلونس لا والو. يلا تخيل واحد مغربي وفي 2023 وما عنده السيارة ديال الإسعاف. 5 جديدة. لا والو هذا ديما ما كاينش، ماشي غير هذا المرة. وعيطوا الأخ النوش بارك عليا نام والقزبر. ها هو عفازيلال ما عمرو قال لك وصلته الإعانة. ما راش دينا والو، حنا ما نشدو والو. ما كان الفلاحه لا ما كان والو. انت تشوف الفلاحه الا كان الحتى راه هكاك، الا ما نجحتش راه ما كان والو. البرد كيجي قاسي بزاف، كتحبس الطريق ما كيقراوش الدراري، كيخصنا العلاف، كيخصنا بزاف العواد. الا مشينا العواد ما كاين. شوف الحياة كيدير. ما كاينش الطبيب، كان مرضو ما كيهزوناش شي حد. كان بقى حتى نموت ما كيجيناش شي حد يعاوننا، ولا اللي مريض يبقى حتى يموت في الدار. هادي 2 سيمانات ما كان نطيحش في ما مشيناش. مساكن العربية مبقاوش كيعرفوا ليها ولا ما عرفوش ليها من الاول ولا ما كتفهم حتى حاجة. حتى نشري كاع اللي خصنا، بقينا في الجوع غير كناكلوا الخبز والما صافي. كاينه البرد يوميا، خصنا الحطب، خصنا العواد يوميا.
بزاف اللي بزاف هادي 8 ايام عمرنا ما خرجنا لبرا، لا 8 ايام ما خرجوش. الكتابه ديالنا لا والو، غير ندير خلاف ندير خلاف ندخلو فيه صافي بلا عواد لا والو، ندخلو غير تحت الكواش ونجلسو. ودابا نتوما تشوفوا الحاله ديالنا، السوق 15. ودابا هاد السيدة هادي غتقنعها بلا راه عندنا اكبر برج في افريقيا، كنصدروا طوموبيلات لاوروبا للشرق الخليج. غتقنعها بلا راه كنصايبوا الطيارات في المغرب، غتقنعها بلا راه عندنا الفوسفات، عندنا جوج بحورة. غتبدا تعاود لي هادشي بحال كتشوف شي فيلم في هوليوود. تحت الثلج ما عندناش الطريق، ما عندنا باش نركبو، تنمشيو غير برجلينا حتى نوصلو بتماره وصافي. آثار الجفاف واضحة وضوح الشمس هنا بمدينة أرفود المعروفة بجودة تمورها. واحات جفت بالكامل، يبس نخيلها وتشققت أرضها عطشا، وأخرى غير الجفاف ملامحها لكنها ما زالت تقاوم. بحزن وأسف يتأمل مشنان بذور المحاصيل الزراعية التي فسدت قبل أن تنضج بسبب الجفاف وقلة الشيء. ارتفاع درجات الحرارة والجفاف في إحدى القرى القريبة من العاصمة المغربية الرباط. قريبة من العاصمة المغربية الرباط، يعني بعيدة واحد شوية على المسرح الكبير وعلى البرج الطويل. هو موضوع الساعة غلاء الأسعار اللي المواطن كيضل يغوت تيقول بلا راه الأسعار غالية. كيجي السي بيتاس يقول لا ما غالياش أسعار. بطاطا ديرها 4 دراهم في حد كرت. ذلك سابق عهدها صارت أقل محتوى وأغلى ثمنا، فمستويات التضخم في البلاد بلغت أقصى مدى لها منذ 3 عقود، فارتفعت الأسعار وغلت تكاليف المعيشة حتى ما عادت جيوب البسطاء تطيقها. حاليا 100 درهم ما بقاش تجيب تصرفها، ما بقاش ترد والو. 100 درهم ما بقات كدير والو. 100 درهم واللي خدام 50 درهم في النهار. طلعت ولات بطاطا ب 10 دراهم، عمرنا في حياتنا ما كليناها. ما طيش 10 دراهم عمرنا في حياتنا ما كليناها. هادشي منين جاي؟ راه عارفين هما منين جاي. و70% كتصدر و30% كتبقى في هانتوما باش تعرفوا بلا راه المواطن المغربي ذكي، فاهم اش واقع وفاهم مزيان. شوف النقاش كيفاش داير. المغرب من طنجة للقويرة اش غادي يديروا ليها؟ كنديروا ليها 30% اللي كتفرق من طنجة للقويرة، كنديروا ليها. انا خويا اخنوش ما غادي نقول لك، ما غاديش نوجه ليه هو الرساله، ولكن كنوجهها لسيدنا اللي يشوف من حالنا ويتدخل ويدير اكثر جهده اكثر من الجهد ديالو، لاننا الا بقينا على هذه الحاله صراحه راه الناس غادي تموت بالجوع وتموت بالغلاء، وغادي ابسط الحقوق راه ما كايناش عند الشعب المغربي. حتى السبيطار اللي مشينا له ما كنلقاوش، حتى السبيطار اللي مشينا ليه ما كنلقاوش. فهمتوا دابا شنو الفرق ما بين المغرب و لو ماروك؟ فهمتوا؟ المغرب فيه جوج ديال الطبقات، الطبقه اللي عايشه والطبقه اللي عايشه.